الحمد لله الحمد لله وحده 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 والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتهائی واجب القدر حضرات علماء کرام اور محترم سامعین، آج میری تقریر کا روح سخن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ جماعت ہے جو محبت و مربت، اخوت و موافقت، فہم و فراست، جدت و جسارت، عظمت و ہمت، امانت و دیانت، صداقت و حقانیت، عبادت و رضاعت، اجتہاد و اعتماد، حسن اخلاق و